واش عارف منين جا التاريخ ديال المغرب؟ حضارة، مقاومة، وهويه العمر ديالها الاف السنين. تكون عارف ان المغرب ما بداش مع الاسلام. المغرب عنده تاريخ كيرجع لاكثر من 2000 عام اكثر قبل ما يجي الاسلام. راه كانوا، هذه معروفه، زعما كانوا الامازيغ شعب حر معروف بالمقاومه، ما عمرو ركع حتى شي احتلال، ياك؟ على توالي العصور واجهوا الرومان وداروا لهم تحدي. طلع منهم الرجاله ديال بصح، خرجوا منهم بحال يوغرطا، راه كيتقرا في التاريخ، اللي كان رمز ديال الشجاعة والقوه، ياك؟ وإلا مشيتي اليوم لمدينة وليلي غادي تلقى اثار ديال الرومان باقيين تما، شاهدين على ان المغرب راه كان مركز حضاري مهم في العالم قديم. يعني المغرب ماشي دولة يلاه تصيبات البارح، المغرب حضارة متجذرة في الارض وفي التاريخ، زعما داكشي راه قديم. هذه البدايه، وغادي تتبع معنا السلسلة باش تعرف كاع الاسرار ديال بلادنا. السلام عليكم.